tout le monde, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur la chaîne Espace Biologie. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو دوزيام شابيتر ديال لي سبونجيير اللي هما الاسفنجيات. في هذا لو شابيتر غادي نعرفوا ثلاثه ديال النقاط: l'organisation générale, les caractères généraux et la reproduction كيفاش كتكون عندهم. غادي نبداو بلورغانيزاسيون جينيرال. غادي نعرفوا فيها كيفاش كيكون الشكل ديال لي سبونجيير، يعني لا مورفولوجي ديالهم. عندنا هنايا ليكزامبل ديال لاسكرون. Donc, c'est un organisme de petite taille, environ 1 cm de hauteur, et dont l'ouverture apicale représente l'oscule. يعني الفوهة ديال هاد السبونجيير كتمثل لينا اولا كتسمى بلوسكول، واللي كتلعب الدور ديال ان اوريفيس اولا ان بور اكزالون. Le corps avec des orifices inhalants كيف كنشوفوا هنا لو كور متقب. هاد التقيبات هما لي بور انالون. لو سبونجيير كيدخل منهم الماء اللي من خلاله كيتنفس وكيتغذى منه، ou bien sûr راه كيخرجوا من l'oscule. Alors, هاد l'ascron ressemble à une petite outre fixée à sa base. outre هي القلة بحال هكا، عندهم تقريبا نفس الشكل كيف كنشوفوا. دابا غادي نشوفوا les caractères généraux ديال les spongiaires. Alors, sont des métazoaires, c'est-à-dire pluricellulaires, diploblastiques, يعني la présence de deux feuillets, l'ectoderme et l'endoderme, اللي هنا séparés par une couche pluricellulaire اللي كتكون على شكل une masse gélatineuse riche en eau اللي كتسمى la mésoglie. كيف كنشوفوا هنا l'ectoderme هو هذا اللي كيكون على برا، هذا لوندوديرم كيكون لداخل، وبيناتهم لا ميزوغلي. دابا خاصنا نعرفوا لا ستركتور هيستولوجيك ديال هاد لي فوي، بمعنى خاصنا نعرفوا كل فوي ولي سيلول اللي كيتكون منهم. هنا درت واحد الشكل تقريبي، هنا ليكتوديرم، لوندوديرم اي لا ميزوغلي. غادي نبداو بليكتوديرم. فهاد لو فوي كيتكون من جوج ديال لي تيب دو سيلول، بيناكوسيت et prococytes. Les pinacocytes ce sont des cellules aplaties, jointives, tégumentaires, formant la couche la plus externe. يعني كيكونوا هاد لي سيلول مسطحين، كتكون وحده وكيشكلوا الطبقه ولا الغشاء الخارجي. اما بالنسبه للبروكوسيت est une cellule tubulaire dont sont composés les pores inhalants qui permettent la rentrée des aliments. بمعنى الشكل ديالهم كيكون بحال الانبوب اولا بحال شي كانال اللي كيشكل دوك لي بور انالون اللي كنا شفنا، وبيان سور من خلالهم كيدخل الماء اولا لي زاليمون اللي كيتغذى منهم. دونك هادوك لي بور انالون عباره على ياش؟ عباره على دي سيلول تubulaire اللي سميتهم لي بروكوسيت. دونك ليكتوديرم كيتكون من جوج ديال لي سيلول، بيناكوسيت اي بروكوسيت. اما بالنسبه لوندوديرم فهو كيتكون من نوع واحد ديال لي سيلول اللي سميتهم لي كوانوسيت، اللي كيكونوا دي سيلول كبار فيهم اون فلاجيل كتحرك. فاش كتكون كتحرك كدير لينا واحد التيار في الماء اللي كيسمح بتزويد الاكسجين والغذاء لو سبونجيير. Donc les choanocytes, ce sont des cellules de grande taille pourvues de longs flagelles. Les mouvements des flagelles provoquent un courant d'eau qui permet l'apport de l'oxygène et des aliments. دابا غادي ندوزو الميزوغلي.
اللي كتكون او موان من 4 ديال لي سيلول. عندنا سكليروبلاست، هاد لا سيلول هما دي سيلول اللي كيفرزوا لينا دي بلاك كالكير اللي سميتهم لي سبيكول. هاد لي سبيكول كيكونوا بحال الشوكات، كتكون بحال هكا، سواء كيكون عندها جوج ديال الشوكات اولا 3 ولا 4. هاد لي سبيكول كيشكلوا لينا الهيكل العظمي الحقيقي ديال لو سبونجيير. دونك scléroblast est une cellule sécrétrice des plaques calcaires à 2, 3 ou 4 points qui constituent un véritable squelette de l'animal. D'accord? كاينه امويبوسيت، هاد لا سيلول هي المسؤولة على الهضم. Donc amyloïdocyte est une cellule qui sert à la digestion des particules alimentaires. ثالث سيلول هي غونوسيت، كتعتبر واحد لا سيلول سيكسويل. رابع سيلول هي لا سيلول نيرفوز، est un système nerveux rudimentaire et diffus. يعني لو سيستيم نيرفو بدائي ولي سيلول كيكونوا منتشرين في لا ميزوغلي. داكوغ؟ دونك شفنا لي سيلول اللي كاينين في لوندوديرم، في ليكتوديرم اي لا ميزوغلي. دابا غادي نشوفو لا reproduction des spongiaires. Il existe deux types de reproduction chez les éponges: reproduction sexuée et reproduction asexuée. La reproduction asexuée, les éponges يقدروا يتكاثروا بreproduction asexuée soit بطريقة ديال le bourgeonnement externe soit par un bourgeonnement interne. هاد les bourgeonnements كيكونوا بحال لي بورجونمون ديال لي بروتوزوير اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي سبقات. اما لا reproduction asexuée شنو كيوقع فيها؟ Les spermatozoïdes sont expulsés par un individu et pénétrés dans une autre éponge. يعني الحيوانات المنوية ديال واحد ليبونج كيخرجوا منه وكيدخلوا للسبونج. هاد لي سبرماتوزويد كيدخلوا عبر les choanocytes اللي هما les orifices inhalants. Donc les choanocytes ayant capturé les spermatozoïdes, وهاد les choanocytes devient mobile, transportant les spermatozoïdes à travers la mésoglie où se trouvent les ovules. يعني choanocytes كينقلوا لينا le spermatozoïde la mésoglie اللي فيها كتكون لا رونكونتر ديال لي غاميت، يعني كتوقع une fécondation. Après la fécondation, l'œuf se développe dans la mésoglie puis devient une larve recouverte de flagelles qui est libérée dans le milieu extérieur. هادوك لي فلاجيل هما اللي كيساعدوها على انها تحرك وتخرج من لا ميزوغلي. نسبة قليلة ديال لي لارف اللي كتقدر تبقى عايشة حتى كتخرج. فاش كتخرج كتفيكسا فواحد لو سوبور وكتوقع ليها اون ميتامورفوز باش تولي ان ادولت. داكوغ؟ دونك شفنا اليوم l'organisation générale ديال لي سبونجيير وشفنا لي كاركتير جينيرو. خاصكم تكونوا عارفين لي سيلول اللي كيشكلوا l'endodèrme, l'ectoderme et la mésoglie وشفنا لا reproduction ديالهم. غادي نكون وصلنا لا فان ديال لا فيديو. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، تفعلوا الجرس، بارطاجيو لا فيديو مع لي étudiants الاخرين et à la prochaine. Au revoir.